بعمل لكم شكل حلو كده ويشرفنا ويشرفكم قدام العالم كله. طيب يلا بينا تعالوا، ربنا يشرفكم ويعلي مقامكم ويرضيكم ويرضى عنكم. طبقه بشاميل، طبقه عصاج. بس خدوا بالكم بقى، الطبقات بقى دي ترجع لك، ممكن تكتري السوائل لو انت اللحمه مش كتيره عندك، خدي بالك بس انا بقول لك وبشرح لك تقدري تلمي حالك ازاي وتقدري تعملي طبقه بشاميل، طبقه لحمه عصاج باللحمه كده السوائل ده، وطبقه مكرونه حطينا كلها بس مفرغه كده مش لازقه ببعضها رصت، والفراغات التانية جبت 2 وكسرتهم وحطيتهم، ما بيحصلش اي حاجه، ما بيعملش حاجه. وهقول لك المكرونه، طب المكرونه هتستوي ده اللازانيا هتستوي قوي، او هقول لك هتستوي ازاي برضو، لها تكنيك مختلف خالص عن اي مكرونه وعن اي حاجه. اللازانيا مختلفه جدا زي ما انت شايفه اهو، بنغنخها بالعصاج بالبشاميل، ميكس كده خطير. الميكس ده غريب قوي وادانا الطعم والشكل الجميل ده. ازاي؟ اهم حاجه الطعم حلو جدا جدا. خلصت الكميه كده، هو ده نص كيلو، بيعمل بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، بيعمل سرفيس حلو قوي قوي قوي. ما تشغليش الفرن، احنا مش عايزين الفرن دلوقتي خالص. سبت كوبايه بقى، يعني انا حاولت افضل كوبايه كبيره كده من البشاميل عشان تنغنخها كده وتغطي الطبقه. شايفين؟ شكشكيها بقى كده بسكينه ولا بظهر المعلقه كده، عشان كله انا عايزاها كلها تنغنغ كده وايه، وتشرب من اللي احنا مشربينه لها بقى شرايح اللازانيا دي. غطيها بقى، انا عايزاك تغطيها وسيبها نص ساعه، هو ده السر بتاعها. سيبيها نص ساعه تطرى وتعرق كده مع بعضها وتاخد وتدي قبل ما تدخلها الفرن. دخلناها على الفرن درجه حراره عاليه 10 دقائق، سبتها بص بقبقت وطلعت من الاطراف ازاي وطلعتها. عايزه ترش رشه بابريكا بس حطي، عايزه ترش رشه جبنه تركي او موتزاريلا اللي يريحك. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله. يا وعد يا وعد على الجمال، ويا وعد على الطعام، ويا وعد على الوصفه الحلوه. هي مش محتاجه حاجه جنب قطعها بقى كده وقطع. اللف والقلب الاحمر، ما تحرمونيش من دعواتكم ولا من تفاعلكم. ربنا يرضيكم ويرضى عنكم ويحفظكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا. الوصفه حلوه جدا ومختلفه، الولاد هيحبوها وهيدعوا لي كمان. باي باي.